صعاب لخاطر صعاب المشوار. شكرا. مبروك مبروك. زغرتي زغرتي. صديقي صديقي ابعد ابعد تقولوا. الماني يحضر الماني ذاك. Algeria, football. Egypt. Yeah. شدك شدك. شين قوي. ها؟ ما عندهمش poste باهي تاع كرهبة. لا كرهبة منيكة مزمرة. ميت خلاص. زوالي مسكين. حمودة ما تزيرينا. هاي مرة شايف شبيه. مرة شايف. اهلا بيك. شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ والله بخير. وينك؟ الحمد لله الشكاره. مزيان. لا فكرت بتزيري هذه لا والله. تصور هاي نصورك نعم. ارجع جاي ارجع جاي. نصور كاميرا راه مش تصوير. اي جعان تاع الناس. ولا رجع لك غدا. هاي ولا تاع الناس. ورجع لك الحانوت. هاي تاع موليه. هاي ولا تاع موليه والله. طلال اوقف لهم. طلال اوقف لهم اقل حاجة باو تدخل القانون. شبابينك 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 هذيا كل ما تتنيك دخله بالكرة يمشوا شبابينك. ثم طريق في ادونس بلاتس منشن فراي هايت يسموها. مش فراي هايت؟ اي ولديك يسموا فيها شبابينك. يا ودي مش normal. نعرفها مش فراي هايت. يعطيك الصحة. ثم تخلق اليوم والله. بشوي بشوي خلينا نصورك بشوي بشوي يا عادل خلينا نصورك يا زين. اغسل وجهك يا زين كي زدتوه. هاي انا ماشي. هاي ياك عاد ماشي هاي.